السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله. وسؤال هنا في الهندسة، عندنا هنا مثلث قائم كما نرى موجود في الداخل نصف دائرة باللون الأزرق كما نرى، وضلعي القائمة معلومين، هنا 3 سنتي وهي أسفل هنا 4 سنتي، وفي جزء هنا إكس ضلع صغير هنا إكس. المطلوب إيجاد قيمة هذا الضلع إكس. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. طبعا نصف الدائرة هنا لها مركز هنا في المركز، فنبتدي إن احنا نوصل نصف القطر كما نرى. هنا هتكون نصف القطر R، وأيضا في الأسفل هنا هنبتدي نوصل نصف القطر، فبالتالي هيكون هنا R نصف القطر وهنا R نصف القطر. طبعا هنا زاوية قايمة من البداية. هنا انت عندك الدايرة لو في مماس وفي نصف قطر بيعمل لك زاوية قائمة، يعني بالتالي الزاوية دي هتكون قايمة وهنا قايمة وهنا قايمة، وبالتالي الشكل ده هيكون مربع. كما نرى هنا الزوايا الأربعة، هنا قوائم وهنا R وهنا R، وطبعا الضلع ده بيوازي الضلع ده ويساويه، والضلع ده بيساوي الضلع ده ويساويه، يعني هنا دي أيضا R ودي طبعا هتكون R أيضا، وهنا طبعا دي R ودي R. فبالتالي الشكل اللي في الداخل ده هيكون إيه؟ مربع. الضلع كله كان 3 وهنا تحت R، فبالتالي الجزء العلوي يكون 3 ناقص R. ولو جينا ان احنا نحدد المثلث اللي فوق هنا، الجزء ده هنا مثلث طبعا مثلث قائم، هيكون هنا R ضلعي القائمة R وهنا 3 ناقص R، لان احنا هنا وظيفتنا ان احنا بنبحث عن قيمة الR. وقلنا الزاوية دي لو قلنا عليها سيتا، انت عندك المثلث اللي تحت هنا، طبعا المثلث ده بيشابه المثلث هذا طبعا، فالمثلثين دول متشابهين. هنا عندك ار وهنا الزاوية دي قائمة ايضا، وزي الزاوية دي كانت هنا قائمة. هنا الزاوية دي هتكون 90 ناقص السيتا، 90 ناقص الايه السيتا، وهنا 4 ناقص الار، لان كل الضلع ده كان 4، وبالتالي الجزء ده ار، يبقى اذا الجزء اللي هنا ده هيكون 4 ناقص ار، يعني ضلعي القائمة هنا ار وهنا 4 ناقص ار، والضلعي القائمة المثلث العلوي هنا 3 ناقص R وهنا R. فلو جينا خدنا طبعا تناسب ما بينهم، يعني هنا 3 ناقص الR على R بتساوي هنا الR على 4 ناقص الR، وناخد طرفين في وسطين. يعني لو خدنا طرفين في وسطين يبقى الR في R، يعني هنا ادي R في R، وهنا 3 ناقص R نضربها في 4 ناقص R، فبالتالي هيكون هنا R تربيع، وهنا طبعا 3 في 4 12 زائد R تربيع ناقص 7 R، فبالتالي R تربيع بنختصرها مع R تربيع، فيكون معايا 12 بتساوي 7 R، يعني إذا R قيمتها هتطلع معاك 12 على 7. أدي R قيمتها هتطلع 12 على 7. طبعا الجزء ده اكس والجزء ده عبارة عن ايه؟ ار هو كمان ايضا، يعني ده ار وهنا ار، لان ده من المركز، فطبعا هنا نفس الشيء هيساوي هنا الجزء ده R، ونفس الشيء الجزء اللي تحت ده R أيضا كما نرى أمامنا. وبالتالي هيكون معاك R على R زائد الإكس، R زائد الإكس اللي هو الضلع ده، R زائد R بتساوي 4. 4 على كام؟ بتساوي 4 على إيه؟ 4 على 5. التناسب ده جبناه منين؟ جبناه من المثلث الصغير ده والمثلث الكبير بتاعنا. المثلث الكبير هنا المثلث القائم ده في تناسب هنا ايضا. خدنا هنا الضلع ده ضلعي قايمة في المثلث الصغير، ادي الار على الار زائد الايه الاكس اللي هو هنا الوتر الار زائد الاكس ده، تمام. بتساوي هنا الاربعة على مين؟ على الخمسة، الوتر كله هنا 5 التناسب ده. فهنبتدي بقى مع بعض ان احنا نضرب طبعا طرفين في وسطين. الاربعة هتضربها في ار زائد الاكس، هنا الخمسة ار، هنا نخلص دي بأربعة ار زائد 4 اكس بتساوي الخمسة ار، الار بتساوي هنا بتساوي معاك 4 ايه؟ 4 اكس. فبالتالي انت عندك قيمة الار من البداية انت كنت جايبها 12 على 7، فهنعوض عن قيمة الار اللي هي 12 على 7، فبالتالي قيمة الاكس هتساوي ادي الار على الاربعة، يعني معانا هنا الاكس بتساوي ال 12 على 7، السبعة المضروبة في 4 مع الاختصار طبعا هيكون معانا هنا على الاربعة دي تروح بالسلامة فالواحد، وهنا ال 12 على الاربعة يكون 3، يبقى اذا 3 على 7 في 1 ب7،
يبقى إذا قيمة الإكس هتطلع 3 على إيه؟ على 7. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.